بون مع الدرس ديال الكتروستاتيك الكتروستاتيك بون premièrement on a force de Coulomb, c'est juste un petit résumé, d'accord, petit résumé. Force de Coulomb, donc Coulomb دار واحد l'expérience انه حط واحد دي شارج بونكتوي صغارين. هذا عنده لا شارج Q1 ولا شارج Q2. هاد لي شارج بون شحنه كهربائيه ملي بون غير اونتر بارونتيز ملي مثلا كنحكوا بحال هكا وكتحط على شي ورقه وكتهز كتلقى بانها كتهز. اشنا هو داكشي اللي كاين الوغ كو فاش حكيتي بحال كان شي شحن كهربائيه هنا تهزيتيهم هنا ولصقوا على لصقوا مع الشحنه الكهربائيه اللي كاين فوق ديك الورقه. الوغ وقع واحد لاتراكسيون واحد التجاذب. انا نشرح لك شنو دونك Q1 و Q2 الا كانت بيناتهم واحد المسافه R فهاد لا فورس هادي كاينه F كتساوي واحد الكا فوا واحد لا ديستونس، حيت لقى كل ما كنبعد في هاد ار هادي كتصغر لا فورس. دونك غتكون على ار كنديرو او كار لان مضارب. وكاينه كيو 1 كيو 2 وهاد الكا هادي كتساوي لنا واحد على 4 بي إبسيلون زيرو كونستونت اللي كتساوي 9 في 10 أس 9 بالسيستيم انترناسيونال. دونك هاد الإبسيلون زيرو كتسمى لا بيريميتيفيتي دو فيد متعلقه بلو فيد لان هادشي حنا خدامين في لو فيد. لا بيريميتيفيتي دو فيد وهادو سو سون دي شارج بونكتيال. الوغ سي سا هادي هي لا فورس. من بعد لقينا واحد الكروندور اخر ولا واحد الكروندور فيزيك اخر ديال لو شون électrostatique. Le champ électrostatique. هاد لو شون électrostatique هو ممكن تكريي غير وحده. حيت دابا شنو حيت دابا هاد لا فورس على الاقل كيكون بين واحد دو شارج او مينيموم ممكن يكون اكثر. بينما الشون الكتروستاتيك واحد المجال ولا واحد حقل كاروساكي انه كتكريي غير شارج وحده. اون فوا نحطها في لو فيد اون فوا نشد لو شارج اون فوا كنحطها ايميدياتمون كتكريي واحد لو شون الكتروستاتيك. هذاك لو شون الكتروستاتيك كيساوي لي 1 sur 4 بي إبسيلون زيرو واحد الكيو سوا كيو 1 سوا كيو 2 sur R كار. بون هذه راه عباره عن فورس تكون سويفون. الا بقيتو عاقلين كتشبه لشي حاجه سميتها جي ام 1 ام 2 على ار كاري اتراكسيون يونيفرسيل تجاذب الكوني جي ام 1 ام 2. لكن الا جينا نقارنوا مثلا حطينا دو شارج بيناتهم نفس المسافه وجينا نحسبوا لا فورس الكتروستاتيك وجينا نحسبوا لا فورس ديال لاتراكسيون يونيفرسيل اللي هي ام. غنشدو مثلا ام 1 هاد لا شارج عندها و ام 2 ونحسبوا غنلقاو بان لا فورس الكتروستاتيك كبر بزاف. لا فورس الكتروستاتيك كبر بزاف من لا فورس غرافيتاسيونيل اللي كاينه بين هاد الجوج. يعني التجاذب الكهروساكن اكبر من التجاذب هذا غرافيتاسيونيل. يعني التجاذب الكوني التجاذب بين هذا التجاذب ديال لي ماس. دونك فيكتور عباره عن فيكتور سويفون واحد فيكتور يونيتير. بون دونك كلشي عندنا ولكن عندنا واحد المسافه ار. شنو هي هاد المسافه ار بين اش واش غتكون بطبيعه الحال بين لا شارج وشي حاجه اخرى. شنو هي ديك الحاجه الاخرى؟ هي واحد البوان ام كيلكونك بوان ام كنعبروا فيه مثلا عندي واحد الشارج بونكتيل. شارج بونكتيل حنا كنديرو في لي شارج بونكتيل واحد الشارج بونكتيل كي فواحد البوان ام. بحال مثلا باش يبان لكم هادشي مزيان
اعتبروا مثلا هاد لا شارج هي واحد البوله، ديك البوله الصفراء دايره بحال هكا شارج بونكتيال، وعينيا هما البوان ام، وديك لانتونسيتي ديال الشعاع اللي كتجيني من البوله هو داك لو شون. الوغ كل ما بعدت مثلا ديك البوله غيجيني واحد شويه، كل ما قربتها غيتزاد داك لو شون. سي كوم سا كيجي واحد داك لو شون في البوان ام. وإلا كانت هاد لا شارج بوزيتيف شحنه موجبه فكيكون داير بحال هكا، كيكون في هاد الاتجاه يو كتكون بحال هكا، بيان كيكون هو داير كيكون لو شون داير بحال هكا بالنسبه للاو بوزيتيف. وإلا كانت نيجاتيف كيكون اونطرون. دونك سي لا شارج اي على حسب الا كان هذا كيو فغيكون سويفون يو، ها غادي مع يو، دونك الا اعتبرنا هادي هي يو. وإلا كان هذا نيجاتيف غيكون كونتر يو. كلار؟ دونك سي سا كيكون اونطرون ولا سورطون. الا بينا نحطوا هذه غير فواحد البوان كيلكونك ام بوان كيلكونك، ولكن في ليسباس كامل غتلقى داير بحال هكا بحال هكا بحال هكا، مثلا الا كانت بوزيتيف اكسيتيرا. كل ما غادي وغادي كيصغر لو شون. دونك فوالا هادي بالنسبه للشون الكتروستاتيك. مازال غنجيب واحد لابليكاسيون تبين لنا هادشي مزيان كيفاش كنحسبو. L'association de deux champs électrostatiques. L'association de deux champs électrostatiques. Ou bien association des charges. Association des charges ponctuelles. Des charges ponctuelles. مثلا عندنا هنا Q1 هذه شارج، وعندنا Q2 وعندنا Q3، وبغينا ندرسو هاد لا سوم دي شون فواحد البوان ان باغ اكزومبل. ف كنبداو نجمعو Q1 مثلا الا كان هذا بوزيتيف فغيكون داير بحال هكا 1. هذا الا كان هو بوزيتيف 2. هذا الا كان نيجاتيف غيجر عنده او 3. نو هذا خصو يكون داير بحال هكا، هادو خصها تكون دايره غاديه مع هادو كلهم سو سون دي فيكتور. هنا عندنا R1 عندنا R2 عندنا R3. دونك او توتال شنو هو او توتال؟ دونك او توتال هو لا سوم ديال لي او اي، ولكن لا سوم فيكتوريال. كنجمعوا لي فيكتور ما كنجمعوش لي سكالير. بمعنى ما غاديش ندير منضم او زيد عليها منضم او 2 زيد عليها المنضم ديال او 3، ما غنديرش هادي. مي غنجمع او 1 زائد او 2 زائد او 3 فيكتور. نعطيكم مثال، بحال مثلا الا جيت هاد الفيكتور زائد هاد الفيكتور، غولاسيون دو شاك عطينا هاد الفيكتور بحال مثلث قايم زاوية. الا كانت هذا مثلا المنظم ديالها 1 وهذا المنظم ديالها 1، فإلا جينا نحسبوا لا سوماسيون سكالير يعني الجمع العددي، فغندير 1 زائد 1 2. نورمالمون هذا خصو يكون 2، مي نو الا لاحظنا في الحقيقه هذا ماشي المسافه ديالها 2. الا خدمنا مادام ان هذا مثلث قايم بالزاويه فغولاسيون دو بيتاغور غتعطينا هنا جذر 2. الوغ كو لو شون توتال ما كنديروليش الجمع العددي المنظم ديال هذا زائد المنظم ديال هذا، لا كنديروا الجمع ديال لي فيكتور. كندير هاد الفيكتور زائد هاد الفيكتور حتى كنجمع لي فيكتور، عاد من بعد كنشوف المنظم ديالي. الوغ هادشي باش كينفعنا باش غادي نعرفوا كنرسموا واحد اكس ايغريك، واحد لا باز اكس ايغريك، وكنبدا نديروا الاسقاط. بحال كنرسم لا باز هنا وكل واحد ندير الاسقاط ديالو، وتما كتسهل عليا القضيه مزيان. ملي غندرسوا البوتونسيال، من بعد ما ندرسوا البوتونسيال غندير واحد لابليكاسيون بيتي ابليكاسيون. بون هنا لا سوم توتال. دابا عندنا من بعد لو شون عندنا بوتونسيال الكتروستاتيك. شنو هو بوتونسيال الكتروستاتيك؟
potentiel. قبل تسمحوا لي كاينه واحد لا غولاسيون اونتر لو شون الكتروستاتيك et la force الا لاحظتوا هذه 1 sur 4 pi epsilon 0 والاخرى 1 sur 4 pi epsilon 0 Q1 fois Q2 لاحظتوا بان F donc F كتساوي Q fois E بالنسبه لشارج بونكتيف بحيث مثلا لا فورس كاينه بين Q1 و Q2 الوغ لا فورس شنو هي Q1 لا شارج شحال من كولوم هاد لا شارج الوحده ديالها بالكولوم يعني شحال من كولوم غنضربو في لو شون F égale à Q يعني Q1 fois E2 ou bien يعني Q1 la charge Q1 Q2 يعني هاد لا شارج فوا لو شون اللي كيعطينا هذا هذا سي ان بوتنسيال ياك او بيان Q2 في لو شون اللي كيعطينا هذا سي فوالا هذه هي لا فورس هي لانتيراكسيون ديال هاد لا شارج مع داك لو شون اكستيريور بون كاين واحد الحاجه عطيتك اسمها لي لين دو شون لي ليني دو شون هاد لي لين دو شون هما اللي كيكونوا بحال مثلا فوالا بحال هكذا هما لي لين دو شون هاد لا شارج مثلا بوزيتيف كانت نيجاتيف هادو هما لي لين دو شون دابا بالنسبه لي لين دو شون بالنسبه لهذا السلام غيبان بالنسبه لي لين دو شون كنشوفوا لا ديريكسيون لي لو سونس دو شون في كاع بوين في كاع ليسباس هادو هما لي لين دو شون دونك ننتقلوا دابا للبوتونسيال كيسكو سا فو دير بوتونسيال الكتروستاتيك بوتونسيال الكتروستاتيك هو F V égale à 1 sur 4 pi epsilon 0 Q على R واحد R وهو ستان سكالر ماشي فيكتور يعني ما نديروش فيكتور سكالر عادي كاين واحد العلاقه بينه وبين E بحيث ان E انا نشرح لكم هذه العلاقه هذه E كتساوي موان غراديون دو في غراديون ولا كنقول ليه موان نابله دو في موان دونك شنو هي هاد غراديون شنو هي نابله شنو هي هادشي هذا غراديون هو واحد لوبيراتور ماتيماتيك عباره عن ديريفي انا نشرحو هنا نشرحو مثلا هنا غراديون شنو هو فاش كنقولوا غراديون ديال شي حاجه غراديون كيدخل على واحد فيكتور على واحد سكالار اف كيردها فيكتور كيدخل على شي حاجه فونكسيون كيدخل على فونكسيون سكالار اف كيردها فيكتور ا كيما دار هنا دخل على في اللي هي سكالار ردها فيكتور اللي هو شنو هي هاد غراديون فاش كنقولوا غراديون ديال اف مثلا هي شنو هي الديريفي مثلا غنخدمو مثلا في الكوردوني حيت على حسب شنو الكوردوني واش كوردوني سكالار ولا كوردوني كارتيزيان حنا غنخدمو غير في الكوردوني كارتيزيان وفي السكالار ممكن تشوفوا راه هو اصلا كيتعطى هو نورمالمون كيتعطى في لي دون دونك هو ديريفي سور ديريفي دو اكس ديريفي بارسيال ديال اف يعني كندير ديريفي بارسيال ديال اف سويفون او اكس من بعد ما كندير داك ديريفي بارابور اكس كنسويفيه ل او اكس كنزيد ديريفي دو اف سور ديريفي دو ايغريك وكنسويفيه ل او ايغريك وكندير ديريفي دو اف سور ديريفي دو زد وكنسويفيه ل او زد المهم الا كان في كوردوني سيلندريك ولا شي حاجه راه غادي يبان لكم بون حنا غادي نخدمو هنا في لي كوردوني لي كوردوني ممكن تخدمو في سوا بوتونسيال ولا هذا دونك حنا غادي نخدمو هنا او غير باش نوريكم كيفاش جات هادي وصافي او هي موان ديريفي دو في سور ديريفي دو ار سويفون او ولا او ار ولا
ار اللي هي او ياك. وهذا كيساوي ليا شنو 1 sur 4 بي epsilon 0 Q sur R carré égale, suivant ER, hein, suivant ER, U, il y a ER. Donc, moins dérivé de V sur dérivé de R, ER. Donc, il y a je mets دوك الاخرين plus حيت الاخرين ne dépendent pas حيت هو عباره غير عن بونكتويل غير بونكتويل يعني ما فيهش تيتا سفيريك ما فيهش تيتا وما فيهش في يعني غيكون غير سويفون ER. المهم غير هادشي دابا اللي غندير غير اونتر بارونتيز. المهم هو انكم تعرفوا هاد القيمه. هادشي اللي غندير غير اونتر بارونتيز بور ديمونطري وصافي. ما باش نطول فيه داكشي كنحاول ما امكن نختزلهم. راه كاينين دي ديطاي هنا بزاف كنحاول غير نختصر ما امكن. دونك موان دي دو في سور دي دو ار كنضربوهم على ار بيان كندير سكالير ار هنا سكالير ار هنا كيمشي ليا ار كيبقى ليا 1 sur 4 بي epsilon 0 كيو دو ار. كنصيفط هاد دي دو ار هنا كتولي ليا موان دي دو في égale moins d de v moins d de v égale à moins 1 sur 4 pi epsilon 0 نديرو كاع q d de r على r carré ياك. وهاد الموان نصيفطو هنا دونك d de r على r carré. إلا جينا نشوفو وبيان موان كاع نحيدو هاد الموان هنا غتجي هنا. دونك هاد الموان هادي موان دي دو ار على ار. إلا جينا نشوفو لانتيغرال ديالها الا بغينا نديرو دابا لانتيغرال دونك في هي 1 sur 4 بي epsilon 0 1 sur 4 بي epsilon 0 1 sur r لأنه 1 sur r إلا درت ليها الاشتقاق q دونك 1 sur r إلا درت ليها بلس واحد كونستونت في 0 اللي غالبا كتساوي 0 ولكن ماشي دائما غالبا ماشي دائما كتساوي 0. دونك q sur 4 pi epsilon 0 1 sur r plus v0. دونك فوالا سي فيزابل. دونك هنا ممكن نزيدو كاع بلس v0 ولكن اون جينيرال ممكن نخدمو بحال هادي حيت على حساب حيت في ا لانفيني ايكال 0. دونك الا حسبناها في 0 غتساوي 0 ولكن غير في لي شارج بونكتويل ماشي دايما. دونك الا كان اسوسياسيون دي شارج بونكتويل دونك اسوسياسيون دي شارج بونكتويل سهله. دونك في توتال كتساوي لا سوم دي في اي و سكالير صافي ما نحتاجوش بزاف ديال لي بروجيكسيون داكشي. دونك غير كنجمع في اي وكنضرب صافي. دونك نخدمو على واحد اون بيتيت ابليكاسيون نخدمو على اون بيتيت ابليكاسيون نخدمو عليها هنا. دونك الى عندي مثلا واحد كاري مربع 2 كاين ديما 2 هنا وهنا كاين كيو ا كيو 2 كيو 3 كيو 4. alors Q1 égale à plus Q Q2 égale à moins Q Q3 égale à 2Q et au Q4 égale à Q par exemple égale à Q non égale à moins Q. D'accord. Q voilà Q4. دونك مزيان سي بيان. وعندنا هنا في السونتر عندنا هنا اي وعندنا هنا جي وعندنا هنا سونتر او. الوغ كالكولي لو شون توتال او بوان او. السؤال الاول. السؤال الثاني كالكولي بوتونسييل توتال او بوان او. السؤال الثالث
calculer force on place واخا نخدمو بسؤال ومن بعد نجيو السؤال الثاني. دونك السؤال الاول دونك خصنا نحسبوا لو شون ديال كل واحد في البوان او. دونك لو شون 1 و بوان او شحال غادي يساوي ليا. دونك كنديرو هنا واحد الخدمه تبعوا معايا. دونك هي راه سهله. اشنو خصني نعرف؟ خصني نعرف جوج حوايج، لا ديستونس اي لا ديريكسيون. نعرف هاد لا ديستونس نجبدها، لا ديستونس بين لا شارج وبين داك البوا اللي بنحسب فيها لو شون، هادي وحده لا ديستونس. و لا ديريكسيون، لا ديريكسيون فين غادي يكون بلوس كي بوزيتيف. بوزيتيف يعني غادي يكون هكا ياك. وديما اصلا خدامين حنا على ديما او ديك الفيكتور يونيتير اللي كتكون في لو شون، مثلا او ايكال واحد السكالير او سويفون واحد او. الوغ كو هاد الاو هادي هي دائما في لا ديريكسيون بحال راه كو بوزيتيف، يعني مثلا كو كدا فا او هي هذه الديريكسيون ديالها، هذه هي الديريكسيون ديال اي، هذه هي الديريكسيون ديال اي. فهاد البوان مثلا ام هذه هي او، ماشي الا كان نيجاتيف غنرد او هي هذه، نو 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 نو، هذه هي او. ومن بعد حتى غنديرو لها البروجيكسيون حتى هي ديالها او، غنديرو لها البروجيكسيون ديالها. المهم او عندنا هي هذه. نكملو. ف d'accord. Donc E1 في البوان O هي 1 sur 4 دائما 1 sur 4 pi epsilon 0 Q1 اللي هي Q sur quoi? Sur la distance. هاد la distance هي شحال؟ مثلث قائم الزاوية. هنا كاين A لأن عندنا دو زا في هذا كامل، دونك هنا كاين A وهنا كاين A لأن مربع بطبيعة الحال A. Donc c'est la racine ديال 2A. Non, c'est A au carré plus A au carré. Donc c'est 2A au carré, donc c'est la racine de 2A. La racine de 2 fois A. D'abord U. Suivons U1. Suivons U1. هذيك U1 غادي ندير لها بروجيكسيون. U1 هي هذه ديما. دونك ديال Q1 ها هي، U2 ها هي، U3 ها هي غادي هكا، U4 ها هي غادي هكا. دونك هاد اليو ان هادي هي شحال؟ دونك متجهه واحده فيكتور يونيتير اللي غادي تساوي لينا اش دايره بحال هكا. دونك سي ان كوسينوس سينوس حنا ما كيهمناش. دونك كوسينوس ديال 45 درجه، دايره 45 درجه، متفقين ياك؟ ولا كاع نسميو حنا غير يو ان في هاد الحاله لان ما غتخلقلناش مشكل، نسميوها غير يو ان لان ما غتخلقلناش مشكل. وغادا خاصنا نديرو الاسقاط سوا بتيتا، وتيتا هنا راه شنو هي 45 لان هادي راه كتقسم على جوج. دونك 45 درجه، كوسينوس ديال 45 درجه هي جذر جوج على جوج، السينوس ديالها هي جذر جوج على جوج. لكن في هذه الحاله ما عندناش مشكل، دونك غير يو ان تكفي، نخدمو غير يو ان. بون الا بتخدمو ب يو جي ممكن حتى هي ما نو بروبليم. دونك فوالا كملو. دونك E2 في البوان 0 فيكتور اللي هي 1 sur 4 pi epsilon 0. شمن E2 هي موان Q، دونك موان Q sur la distance بحالهم هي جذر جوج A U2 E3 0 point O pardon ماشي 0. Donc c'est 2Q, donc c'est 1 sur 4 pi epsilon 0. 1 sur 4 pi epsilon 0. 2Q sur la racine de 2A U شنو هي؟ ممكن ندير لها بروجيكسيون على اي جي الا بغينا، على لا باز اي جي، مي حنا نخليوها او 3. او 4 او كتساوي 1 sur 4 pi epsilon 0 moins Q avec un signe moins Q sur 4 sur la racine de 2
A U4. دونك غنديرو دابا لا صوم. خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، هادي او ديالها هي هادي، ها هي او واحد، او واحد هي هادي، او 3 هي هادي، ها هي شتيها او 3، او 2 ها هي، او 4 ها هي. دونك كل وحده كتساوي موال الاخر، دونك هادي كتساوي موال هادي. الوغ دونك او 1 بلس